السلام عليكم. معكم مهدي عيزيد. اليوم في هاد لا فيديو غادي نشوفوا واحد لو ريزومي ديال تريتمون دو، فيه القواعد اللي غادي تحتاجوهم في لو كور ديال هاد تريتمون سالير. في الديسكريبسيون غادي تلقاو الفيشي بي دي اف ديال هاد لو ريزومي، وغتلقاو لا باج فيسبوك حتى هي. الوغ نبداو على بركة الله. دونك عندنا اولا لو سالير بروت جلوبال. هاد لو سالير بروت جلوبال كيتكون لينا من لو سالير دو باز اللي هو لو نومبر دور فوا لو بري، عدد ديال السوايع اللي خدمناهم كنضربوهم في الثمن الساعة. وكيتكون لينا عاوتاني من لي زور سوبليمونتير غنشوفوهم نتوما كيفاش كيتحسبوا، ومن الكومول ديال لي بريم و لي زانديمنيتي، لي زانديمنيتي ترونسبور جوستيفيي، لي الوكاسيون فاميليال و بريم دونسيانتي اي لي افونتاج. الوغ هادشي مجموع ديال هادشي كيعطينا لو سالير بروت جلوبال. دونك غنجيو هنايا غادي نشوفو كيفاش كيتحسب لي زور سوبليمونتير، كيفاش كيتحسبوا. دونك لي زور سوبليمونتير كيساويو لو نومبر دور، عدد ديال السوايع اللي خدمنا، كنضربوه فوا لو طو اورير، لو طو اورير الثمن ديال الساعه، وكنضربوه في لو طو. هاد لو طو منين كيجيبوه من هاد لو طابلو. هاد لو طابلو نقسم لينا جوج ديال لي كولون، كولون ديال لي جور اوفرابل و كولون ديال لي جور فيريي. دونك لي جور اوفرابل باش نشرحوهم هما لي جور العاديين، الايام العاديين، و لي جور فيريي هما الايام اللي فيهم العطل. دونك غنجيو هنايا غادي نلقاو في لي جور اوفرابل نقسم لجوج ديال لي كولون كيف نقسم لي جور فيريي تا هو لجوج لي كولون. كولون عندنا ما بين 6 ديال العشية حتى 9 الليل، الى خدمات ولا خدم هذيك لا بيرسون ما بين 6 العشية حتى 9 الليل، كيكون عندها لو طو ديال 25%. يعني الى خدمات كنضربو في 1.25، هي اللي كتكون هنايا في هاد لو طو. الى خدم اولا خدمات مع ما بين 9 الليل حتى 6 ديال الصباح، تيكون عندنا لو طو ديال 50%، اللي هو واحد ونص هو لو طو هنايا. دونك بالنسبه لي جور فيريي، الى خدم ما بين 6 العشيه حتى 9 الليل، تيكون عندنا لو طو ديال 50%، اللي هو واحد ونص هو هاد لو طو هنايا. و الى خدم ما بين 9 حتى 6 ديال الصباح، تيكون عندنا ان طو ديال 100%، اللي هو جوج، اللي هو اللي كيكون هنايا عندنا في لو طو. دونك هذا بالنسبه لي زور سوبليمونتير. ندوزو ثانيا ندوزو لبريم دونسيانتي. هاد بريم دونسيانتي كيفاش كتحسب؟ كتساوي لو سالير دو باز، لو سالير دو باز اللي شفناه الفوق كيفاش كيتحسب، لو نومبر دور فوا لو بري، عدد ديال السوايع في الثمن ديال الساعه، كنضربو كنزيدو عليه لي زور سوبليمونتير، عدد ديال السوايع اللي تزادوا هما راه حسبناهم هنا، شفنا كيفاش كيتحسبوا، كنضربوه في لو طو. هاد لو طو منين كنجيبوه من هاد لو طابلو. دونك عندنا لي طو هنايا و لي نومبر داني. باغ اكزومبل عندنا هاد السيد، واحد السيد في التمرين عندنا خدم 3 سنين 3 ans. غنجيو نقلبو على 3 ans فين جات عندنا 3 ans تجي اونتر 2 et 5 ans. دونك غيكون عندنا لو طو ديال 5%، اللي هو اللي غنحطو هنايا. الى خدم باغ اكزومبل 15 عام، غنجيو نقلبو على هنايا 15 فين جات، تجينا عندنا اونتر 12 ans و 20 ans. غناخدو لو طو ديال 15%، هو اللي يكون عندنا هنايا في لو طو. دونك واضح. ندوزو لي زالوكاسيون فاميليال. لي زالوكاسيون فاميليال كيفاش كيتحسبوا؟ كنشوفوا شحال عندنا من شحال واحد السيد شحال عنده من دري في داك التمرين اللي عاطين لينا. باغ اكزومبل عنده 5 ديال الدراري. 5 ديال الدراري بالنسبه ل3 الدراري الاولين كيتخلص عليهم 200 درهم. دونك 200 درهم لكل دري من الدراري الاولين. دونك 200 نضربوها في 3 تعطينا 600 درهم. وعندنا عاوتاني جوج دراري لا يبقاو لنا، الرابع والخامس. الرابع والخامس غيتشد عليهم 36 درهم لواحد. 36 نضربوها في جوج غتعطينا 72. 72 غنزيدو عليها 600 غتعطينا 672.
Alors d'abord ندوزو le salaire brut imposable. Le salaire brut imposable qui s'évalue لنا le SBG, le salaire brut global, كنقصو منه les éléments exonérés. Le SBG راه هو اللي حسبناه قبيله. كنقصو منه les éléments exonérés. Les éléments exonérés هما les indemnités de transport justifiées, زائد les allocations familiales, زائد maladie chronique, زائد indemnité de caisse. هادو هما les éléments exonérés. Donc غنشوفو كيفاش كيتحسب لو سالير نت امبوزابل. لو سالير نت امبوزابل كيساوي لو اس بي اي اللي هو هذا اس بي جي مون لي زيليمون اكزونيري ناقص لي زيليمون ديدكتيبل. دونك لي زيليمون ديدكتيبل عندنا هنايا هما لي فري بروفيسيونيل سي ان اس اس امو و سي ام ار. غنشوفو كيفاش كتحسب كل حاجه. دونك الفري بروفيسيونيل كنشدو لو اس بي اي كنقصو منه لي زافونتاج اللي عندنا في التمرين وكنضربوها في 20%. الى خرجت لينا كتر من 2500 درهم كنحطو 2500. خرجت لينا قل منها كنحطو داك العدد اللي عندنا. خرجت 2500 كنحطو 2500. باغ اكزومبل خرجت لينا 1450 غنحطو 1450 ما ديباسيناش لو سوي ديال 2500 درهم. خرجت لينا 2550 ديباسات لينا 2500 درهم. لو سوي ديال 2500 درهم ديباسا لينا دونك نحطو 2500. مفهوم؟ دونك غندوزو للسي ان اس اس. سي ان اس اس القاعده ديالها هو الاس بي اي كنضربوه في 4.48. دونك كنشدو لو اس بي اي كنضربوه في هذاك لو طو. هنايا في السي ان اس اس عندنا البلافون ديال 6000 درهم. نفس الشيء ما خصناش نديباسيو لو سي ديال 6000 درهم. ندوزو لامو. لامو كيساوي الاس بي اي فوا 2.26%. و السي ام ار كنشدو الاس بي اي كنضربو في لو طو. هاد لو طو راه كيعطوه لينا في التمرين على حساب هما شحال عاطينا كنضربو. دونك كندوزو دابا كيفاش كيتحسب ليير بروت. دونك ليير بروت كتساوي الاس ان اي salaire net imposable fois le taux moins somme à déduire. donc داك اس ان اي اللي هو هذا فاش غنحسبوه غادي نضربوه في لو طو. لو طو كنجيو هنايا كنقلبوا عليه ها هو عندنا هنايا في هذا لو طابلو. دونك كيكون عندنا الاس ان اي باغ اكزومبل عندنا هو 3500 درهم. كنجيو كنقلبوا هنايا الانترفال اللي عندنا اللي تحقق لينا في هذيك 3500 درهم. فينا تكون عندنا محصوره ديك 3500 درهم عفوا. 3500 درهم تكون محصوره عندنا ما بين 2501 و 4166 درهم فاصله 66. دونك لو طو يكون عندنا هو 10% اللي غنحطوه هنايا في هذا لو طو ونقصوا منه لا سوم ديدوير. لا سوم ديدوير هي هذه هي 250. دونك غيكون عندنا يعني نضربوه في هذاك لو طو اللي عاطين لينا هنا كنقصوا منه لا سوم ديدوير. دونك باينه. ندوزو اخيرا ليير نت. ليير نت اش كيساوي؟ كيساوي ايير بروت اللي هو هذا اللي حسبناه هنايا عفوا. كنقصوا منه لي شارج دو فامي. لي شارج دو فامي عندنا هنايا 30 درهم pour chaque personne à charge y compris la conjointe dans un plafond ديال 6 personnes. كنحسبوا شحال عندنا ديال الاشخاص في الدار وكنضربوه في 30 درهم صافي. كنديرو ايير بروت كنقصوا منه العدد ديال الاشخاص اللي عندنا في الدار. الوغ هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. تابوناو وخلوا لينا دي كومونتير وما تنساوش ديروا جيم لا فيديو. وشكرا على المتابعه ديال الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر بحول الله.